مرحبا أعزائي مشتركي قناة برلين بعيون عربية. كل الشكر لكل من دا يدعمني بلايكات ودا ينشر قناتي، واللي دا يتواصل وياي، واللي دا يعلق، وشكو شغلات جديدة تستفادون منها راح أعلمكم عليها اللي نعرفها هنا. ولا تنسونا بالدعاء، وشكرا لكم. اليوم عندنا برنامج اللي هو ليدل، شلون تحصل منه على خصومات لي 50% وهدايا مجانية. كثير ينطي هدايا مجانية، كل ما تشتري حتى لو ب50 سنت تقدر تحصل منه على هدايا مجانية. راح تنزل البرنامج من الجوجل بلاي او الابل ستور اللي هو هياته ليدل بلس. بعد ما تسجل بيه تنطي ال Vorname وال Nachname، وهاي الساكنين بكل المكانات، يعني بألمانيا بكل المكانات. فراح كل ما تشتري راح ينطيك قسيمة مجانية. هسه تشوفون هاي القسيمة المجانية وش كد باقي لها كم يوم. هاي قسيمة مجانية، هذه رولة أو مرات تطلع ورقة تمسحها. فشوف ايش طلع لي اليوم. طلع لي انه تشتري بعد 7 Tag، هذا 25% أقل. تخزنه هنا. شوف كل ما تشتري، شوف أنا كل ما أشتري هنا، شوف هسه عندي هذا مجاني، هذا مجاني بس أكثر من 30 يورو. عندي هذا 46% الزبدة أقل، عندي الدجاج 18% أقل، عندي الطماطة 5% أقل. فأنت من تجي إذا تريد هنا تدوس، شوف عندي بعد هذه هدية بس أكثر من 15 أويرو لازم تشتري أب 15 أويرو. عندي هذا 37%، عندي هذا 25%، عندي هذا 5%، عندي هنا 20%، الآيس كريم 10%. فكل شي تقدر، حتى اللبن، الكيفي. فأنت من تجي تعمل aktivieren يم الكاسة، اوكي، مثلا هاي راح تشتريها مثلا، وهذا وهاي تجي وتدوس على هذا ليدل كارتة، هذه تنطيها وين تدفع الفلوس هناك. هذا الكود راح ينزل لك على الكارتة مالتك وراح ينطيك هدايا. راح تجيك رسالة انه انت اشتريتها اليوم بهالقد، اشتريت فلان شي فلان شي، وراح ينطيك هدية. كل ما تشتري إضافي ينطيك هدية ويجمع لك هنا بحسابك. أنا بعد ما كملت إلى أن ينطيك هدية، هاي أكبر شي. فأنت كل ما تشتري راح يزيد عندك وتحصل. وإذا تريد تشوف العروض همينة، مثلا مال هالأسبوع، هذا عندك العروض مال هالأسبوع تقدر تشوفها أنت وبالبيت بدون ما تروح. عاجبك شي ما عاجبك شي، الخيار، الباذنجان، الأناناس، العنب، فأنت تقدر بكيفك أنت تلقي أي شي وتشتري. وعندهم أونلاين إذا تريد تشتري، بس أنا ما مشتري أونلاين. فهذا البرنامج حبيت أشاركه وياكم واستفادوا منه. واحد هذا حقه إنه راح ينطوه هدية، ليش تروح عليك؟ فكل واحد حاول، والموبايل موجود عندك موجود، فنزل التطبيق. والروزمان جربتهم اثنينهم ينطوك شغلات مجانية. ولا تنسونا مرة ثانية بالدعاء. وشوف الكوبونات هنا موجودة، فلا تنسونا بالدعاء. وحاولوا تنزلوه، كل ما تشترون ادعونا. ومع السلامة.